فنانة الإحساس، مطربة الإحساس. الكلمة معاها بنحفظها، الكلمة منها بتعيش لكل الأجيال. مين فينا ما بيقولش يا حبيبتي يا مصر، يا حبيبتي يا مصر، لملكة الإحساس اللي كان نفسنا تكون معانا، الفنانة المبدعة دائما شادية. تحية كبيرة ليها، وهي طلبت إن نقيب الموسيقيين الفنان الكبير هاني شاكر يتسلم الجائزة. ما شافش الأمل في عيون الولاد وصبايا البلد، ولا شاف العمل سهران في البلاد والعزم اتولد. ما شافش الأمل في عيون الولاد وصبايا البلد. عايز اقول شرف ما بعد الشرف اللي انا اخذته النهارده بطلب العظيمه شاديه اني اخذ جائزتها واستلم جائزتها الثالثه. قبل ما ابدا الدنيا عايزه احيي نقيبنا، النقيب العظيم، نقيب الموسيقيين. صحيح انا مش مطربه ولكن انا مصريه، فهو نقيبي لان هو نقيب كل المصريين، وانا عاشقه للغنى، فانت نقيبي وانت صوره مشرفه. وبجد بجد بجد انت هتصنع شيء الفتره اللي جايه. انا عارفه هاني لما يحط ايده في حاجه هيعمل منها شيء جميل. اللي صنع الاغاني الحلوه والكلمه الحلوه اللي النهارده بيتكرم على اجمل اغاني وطنيه، هاني احترنا يختاروا له ايه ولا ايه ولا ايه. يعني من اول ما بدأ لغايه النهارده الاغاني كتير، ولكن في واحده كانت الاهم اللي هي صوت الشهيد الحقيقه، وانا بهديها من خلال برنامجك يا بوسي حبيبتي لكل ارواح شهدائنا في مصر والعالم العربي، وربنا يرحمهم ونحسبهم ان شاء الله في الجنه جميعا باذن الله. وسعيد للمقدمه الجميله اللي قلتيها، تستحقها يعني. انا وبعدين انا كنت عايزه ان كان على القلب. ايوه طبعا نقولها يعني طبعا اغنيه الشهيد هي وقتها، ولكن دي من الحاجات برضو اللي كانت طبعا من اوائل الاغاني اللي عملناها. ويعني انا عايزه اعرف رايك في الاحتفاليه ديت وتكريم الاغاني دي، بما انك النقيب بقى وشاديه طلبت النهارده ان انت تستلم تكريمها. يا حبيبتي ربنا يخليها يا رب ويديها الصحه وما يحرمنا منها ابدا. ده تكريم تاني في حد ذاته ليا والله العظيم يا بوسي. ده تكريم من القلب للقلب. يعني هي حاسه انا كمان بحبها وبقدرها. دي مش انا بس، ده كل الدنيا كلها بتحبها. حاسس ان الاغاني الوطنيه مهم جدا انها تتكرم وتتخلد وتاخد تكريمات على مستوى العالم العربي. هي دي الجديده بصراحه. بصراحه ده اللي لافت نظري في الموضوع، انه الناس دايما ما كانتش بتبقى مركزه قوي في الاغاني الوطنيه. بالعكس انا بقول الفتره اللي فاتت كمان يا بوسي بالتحديد الغنوه الوطنيه بقت هي مرايه الشعب المصري ومرايه العالم العربي كله باللي بيحصل فيه ده. ف يعني انا بهني المسؤولين والقائمين عن المهرجان ومن نجاح لنجاح دايما. وسعيد باختيار غنوتي صوت الشهيد من ضمن الاغاني المميزه في خلال الفتره اللي فاتت. وبهني كل زملائي الفنانين اللي ربنا وفقهم وتكرموا النهارده معانا ان شاء الله. ومصر يا رب بتفرح. مصر بتفرح يا بوسي اخيرا. وبعدين انا عايزه اقول لكم مفاجاه تانية، الشهر الجاي الهاني هياخد لقب جديد غير الامير الغناء العالم العربي وغير نقيب الموسيقيين. مش هعلن عنه ولكن هيكون لقب مهم جدا على مستوى العالم وهيكون في دبي ان شاء الله. ميرسي يا حبيبتي ربنا يخليكي يا بوسي، نورتيني واسعدتيني. الف مبروك. الله يبارك فيك يا حبيبتي. شكرا. احترنا نكرمه على ايه ولا على ايه ولا على ايه. قعدوا يقولوا ارشيفه كله اغاني وطنيه جميله مأثره في وجدان العالم العربي لانه امير الغناء في العالم العربي. فمكتبته مليانه نقول ان كان على القلب ماليش فيه ولا نقولي ولا ايه، ولكن لقينا ان اكتر واحده غاليه على قلبه
روحي فداكي واسمي شهيدك، دمي بيجري في دمي وريدك، صوت الحر يا مصر نشيدك، أنا أنفاسك أنا تنهيدك، أنا ربط الجماهير. مهرجان الجميل اللي بيفكرنا جميعا بأغاني وطنية أثرت في وجداننا وفي وجدان الشعب المصري كله والعربي كله السنين اللي فاتت دي. شكرا لكل المسؤولين عن المهرجان ومدربي، وشكرا لحبيبتي بوسي على الكلام الجميل والتقديم الجميل اللي قالته. وعايزين نقول مع بعض إن جنى على القلب مفيش غيرك، وإن جنى على الحب مفيش غيرك، يا جناح مرفرف في سماكي والقلب اتربى على خيرك، ده جناح مرفرف في سماكي والقلب اتربى على خيرك. بلدي بلدي يا بلدي، بلدي بلدي يا بلدي، يا بلاد الثورة العربية، يا مصر يا أمي الوطنية، على سطح النيل وقنالي صورة لتاريخك ونضالك، على سطح نيلك وقنالك صورة لتاريخك ونضالك، يا أصيلة يا بلدي يا ست الحسن، يا بلد النور والدفى والحضن، أصيلة يا بلدي يا ست الحسن، يا بلد النور والدفى والحضن، ما هو انت الأب وانت الأم، مهما أقولك برضه شوية، ما هو انت الأب وانت الأم، مهما أقولك برضه شوية. بلدي بلدي يا بلدي، بلدي بلدي يا بلدي، بلدي. كلنا بنعشقها، مكانها محفوظ في قلوب المصريين قبل الجزائريين والعرب. لما قالت وانا على الربابة بغني، كلنا حفظناها كلنا بنرددها، هتفضل عايشة دايما في قلوبنا. كان نفسنا هي اللي تستلمها، لكن وداد معانا بنتها، ودايما اللي خلف ما ماتش. تحية الوردة الجزائرية، وانا على الربابة بغني، وانا على الربابة بغني، مملوكش غير نجوة أمل للجنود، أمل للنصر. كل المصريين بيحبوا وردة الجزائرية، هقولهم النهارده وهم بيكرموها ومصر بتفرح. كان نفسنا وردة تكون معانا تفرح، لأن أنا عارفة لو كانت موجودة كانت فرحتها هتبقى. وعايزة أقول لكل المصريين تقدروا تعيشوا. تحية كبيرة للولاد. كلنا من عشاق وردة الجزائرية. وردة الجزائرية هي مصرية، هي وردة المصرية، هي أحلى وردة جات لنا من الجزائر. وردة الجزائرية عايشة في وجدان كل مصري وفي كل بيت مصري. لما تحب بتسمع وردة، ولما بتعشق بتسمع وردة، ولما عايز تغني أغنية وطنية تقول وأنا على الربابة بغني لوردة، اللي بتتكرم عنها النهاردة في أجمد 20 أغنية على مدار الأغاني الوطنية في مصر، من أول سيد درويش لغاية أصغر طفل. وردة غنت لمصر بحب، لأنها عاشت في مصر وماتت في مصر وحبت مصر. النهاردة وداد بتستلم التكريم عنها، وأنا سعيدة جدا أن أنا بقابل وداد على أرض مصر. كان نفسي أقابلها في الجزائر بس الظروف ما سمحتش، ولكن الحمد لله نتقابلنا في البلد اللي بتعشقها وردة. الحمد لله. هي كانت بتعشقها واحنا بالوراثة بنعشقها، وبرضو أنا اخترت أرجع أعيش في مصر لفترة. هتنوريها. وحاسه ان ليا في كل بيت اهل، ولو خبطت على اي باب في مصر اهلي برضو. وانا مبسوطه جدا انه لسه فاكرينها، واتمنى للشعب العربي كله السلام، والدم يوقف يا ريت للشعوب العربيه كلها.
والجيش والشرطة وأمن البلد دي ربنا يوفقهم ويحميهم. أما والدتي فهي كانت وطنية لحد النخاع. اتمنعت أو أخذت حكم إعدام من فرنسا وهي 14 سنة عشان غنت غنوة وطنية ضد فرنسا أثناء حرب الجزائر. غنت للبنان وغنت لمصر وغنت لفلسطين طبعا من وهي 12 سنة. فيعني أظن هي بالنسبة لها الوطن العربي ده كان له معنى غير الغنوة اللي غنتها. وإن شاء الله يا رب الوطن العربي يرجع وحده. أكيد أنا سعيدة النهاردة أن أنا مع جزء من وردة الجزائرية، لأن أنا عاشقة الوردة وأنت عارفة ده، وهي كانت صديقة غالية وأنا عارفة، وأنا كنت بحبها جدا وبحبك جدا يا وداد وبحب كل أهل الجزائر حبايبي الغاليين، وإن شاء الله نروح الجزائر نحتفل بوردة جزائرية بإذن الله بإذن الله. وعايزة أقول إن الست دي كده، أنت اللي كده. ساعة الانتصار دايما نغني الأغنية دي، و8 أغسطس كلنا هنقف على القناة ونقول المصريين هم حيوية وعزم وهمة جيل بعد جيل. تحية لياسمين الخيال. المصريين هم في الدنيا أول أمة، المصريين هم في الدنيا أول أمة، محافظين ومؤمنين. المصريين هم حيوية وعزم وهمة، المصريين هم حيوية وعزم وهمة، جيل بعد جيل متقدمين. يحمي مصر ويحمي رئيسها ويحمي شعبها ويحمي جيشها. تحيا مصر تحيا مصر ويحيا المصريين. قلبي وياكوا يا مصريين فين ما تكونوا، انتوا افراح القلب وهمه وشجونه. قلبي وياكوا يا مصريين فين ما تكونوا، انتوا افراح القلب وهمه وشجونه. ومادام قلبنا كده على بعضنا، ومادام قلبنا كده على بعضنا، نرضي ربنا والخير هيزيد. نرضي ربنا والخير هيزيد. وتعيشي يا مصر في عزة ونصر، تعيشي يا مصر في عزة ونصر، مرفرف فوقنا علم ونشيد. مرفرف فوقنا علم ونشيد. ومادام قلبنا كده على بعضنا، ومادام قلبنا كده على بعضنا، نرضي ربنا والخير هيزيد. نرضي ربنا والخير هيزيد. وتعيشي يا مصر في عزة ونصر، تعيشي يا مصر في عزة ونصر، مرفرف فوقنا علم ونشيد. مرفرف فوقنا علم ونشيد. ويا دنيا لف وطوفي تعالي يا دنيا شوفي، ويا دنيا لف وطوفي تعالي يا دنيا وشوفي، ويا دنيا لف وطوفي لف وطوفي تعالي وشوفي الكنز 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 اللي اسمه المصريين. الله الله الله. المصريين هم في الدنيا أول أمة، المصريين هم في الدنيا أول أمة، متحضرين ومؤمنين. المصريين هم حيوية وعزم وهمة، المصريين هم حيوية وعزم وهمة، جيل بعد جيل متقدمين. المصريين هم في الدنيا أول أمة، المصريين هم في الدنيا أول أمة، متحضرين ومؤمنين. المصريين هم حيوية وعزم وهمة، المصريين هم حيوية وعزم وهمة، جيل بعد جيل متقدمين. المصريين المصريين المصريين. المصري في كل تاريخ ميلادي أو هجري، وفي كل مكان وزمان هو المصري. المصري في كل تاريخ ميلادي أو هجري، وفي كل مكان وزمان هو
المصري. الاسمر ابو ضحكه ترد الروح، الاسمر ابو ضحكه ترد الروح. اعرفه من بين مليون انسان، أعرفه من بين مليون إنسان. صاحب واجب يفديه بالروح، صاحب واجب يفديه بالروح. ولا يرضى بظلم ولا بهوان، ولا يرضى بظلم ولا بهوان. الاسمر ابو ضحكه ترد الروح، الاسمر ابو ضحكه ترد الروح. اعرفه من بين مليون انسان، أعرفه من بين مليون إنسان. صاحب واجب يفديه بالروح، صاحب واجب يفديه بالروح. ولا يرضى بظلم ولا بهوان، ولا يرضى بظلم ولا بهوان. ويا دنيا لك وطوفي تعالي يا دنيا شوفي، ويا دنيا لك وطوفي تعالي يا دنيا وشوفي، ويا دنيا لك وطوفي لك وطوفي تعالي وشوفي الكنز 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 اللي اسمه المصريين. الله الله الله. المصريين هم في الدنيا أول أمة. المصريين هم في الدنيا أول أمة. متحضرين ومؤمنين. المصريين هم حيوية وعزم وهمة. المصريين هم حيوية وعزم وهمة. جيل بعد جيل متقدمين. المصريين هم في الدنيا أول أمة. المصريين هم في الدنيا أول أمة. متحضرين ومؤمنين. المصريين هم حيوية وعزم وهمة. المصريين هم حيوية وعزم وهمة. جيل بعد جيل متقدمين. المصريين المصريين المصريين. أبدعت النهاردة كالعادة، وكل ما تطلع تغني بنحس بالدم بيجري في الشريان، والنيل بيجري في مصر، والسفن ماشية في قناة السويس، لأنها بتغني لتراب مصر، عاشقة لمصر، وأجمل الأغاني الوطنية غنتها لمصر. مش بس كمان الأغاني الوطنية، أنا لما بيجي شهر رمضان ما بفتكرش غير تتر المسلسل الجميل اللي كلنا اتجمعنا عليه واحنا كلنا صغيرين، العيلة كلها، محمد يا رسول الله. ياسمين الخيام، أنا من الناس اللي بعشق صوتك، فالنهاردة أنت ولعتي القاعة كلها. تسلمي، هي منورة القاعة باليوم الطيب باحتفالية أم الدنيا، وهدية أم الدنيا للدنيا كلها بقناة السويس، اللي الحقيقة للمصريين أثبتوا بجدارة فعلا اللي هم أصحاب الهمة، أصحاب الحضارة، لما بيلاقوا فعلا قدوة، لما بيلاقوا رئيس عنده رؤية، لما بيلاقوا إخلاص بينتجوا، بيهدوا العالم زي ما هدوها الحضارات السابقة، بيهدوها كمان، بينوروا الدنيا بأعمالهم. فإن شاء الله مبروك علينا قناة السويس، ومبروك علينا الأيام اللي جاية. وفعلا المصريين فعلا أثبتوا إن هم المصريين هم أصحاب الهمة. المصري اللي تعرفيه من أي مكان بأصالته، بحضارته، بإيمانه، باستنارته. فإن شاء الله الأيام اللي جاية كلها خير وبركة. خارجين من عيد لكن داخلين على أعياد كلها خير وبركة. مصر بتفرح، وفرحة مصر كبيرة بقناة السويس. شفتي النهاردة الناس مش جاية عشان تتكرم، الناس جاية فرحانة بمصر. المطربين كلها قاعدة وبتغني وبتعيط وبتدمع. بسم الله ما شاء الله. مصر كده هي العاطفة الجميلة اللي الحمد لله الحمد لله اللي بنحملها، اللي مصر بتاريخها العريق وبحضارتها إن شاء الله وبأيامها الجاية إن شاء الله. يعني إذا كان عندنا رئيس اسمه عبد الفتاح، فربنا فتح بيه إن شاء الله أبواب الخير والسعادة والعمل، وإن شاء الله يا رب كده الأيام اللي جاية كلها خير وبركة علينا وعلى الأمة كلها إن شاء الله وعلى الدنيا كلها.
لما قعدتي النهارده وسمعتي 20 اغنيه وطنيه لكوكبه من النجوم وتاثرنا كلنا، ما فكرتيش تعملي بقى حاجه جديده بعد بقى مصر الجديده؟ هو الحمد لله الاجيال اللي جايه كلها عطاء، وكل جيل بيبقى له تميز وبيبقى له بصمته، فان شاء الله الناس الواعده، الناس الجميله بروحها الطيبه بايجابيتها اللي احنا شايفينها دي، ان شاء الله فيهم الخير وفيهم البركه، ومبروك علينا وتحيا مصر. تحيا مصر. وبشكرك مره تانية، بقول لك الف مبروك، اسعدتينا النهارده بحضورك الطاغي واحساسك العالي وحبك لمصر ووطنيتك، ومن نجاح لنجاح دايما. كل سنه وانتم طيبين ومبروك علينا، والف مبروك علينا ان شاء الله. والف مبروك على المصريين وعلى العالم كله ان شاء الله. وتحيا مصر. تحيا مصر. تحيا مصر. تحيا مصر. دول مين ودول مين، دول عساكر مصريين،